العظمه اللي انا ماسكها دي اسمها الهيب بون، والهيب بون من قدام بتركب مع الهيب بون التانية كده، ومن ورا في بينهم عظمه اسمها السكرم. طبعا انا هركز على الباك لان انا في منطقه اسمها جلوتيال ريجون هنيجي نحطها في الباك اوف ذا هيب بون والباك اوف سكرم. طيب نتعرف على بعض الحاجات اللي هنستعملها في الكلام بتاعنا. ده الابر بوردر بتاع الالياك بارت اوف ذا هيب بون اسمه الياك كريست، يبقى ده اسمه الياك كريست، دي اول حاجه. تحت الالياك كريست على اللاترال سيرفيس اللي هو ده، وعرفت ازاي دي كده اللاترال سيرفيس لان في الحفره دي اللي اسمها الاسيتابيلم ودي دايركتد لاترالي. فوق الاسيتابيلم هنلاقي السيرفيس ده اسمه جلوتيال سيرفيس، والجلوتيال سيرفيس اوف ذا الياك بارت هو الاوتر سيرفيس، وفي السيرفيس ده هنلاقي فيه 3 لاينز. شايفين الخط الابيض ده اسمه posterior gluteal line، anterior gluteal line، وهنا في واحد تالت مش واضح فهنروح عاملين الخط بتاعه كده، ده اسمه ايه؟ inferior gluteal line. يبقى انا عندي posterior anterior inferior، باعتبار الاثنين دول اعلى من ده فده هيبقى inferior للاثنين دول، والاثنين دول هيبقى واحد ورا وواحد قدام. شايفين المناطق اللي واخده لون احمر دي؟ المنطقه دي زائد الباك اوف سيكرم اللي بيركب مع الهيب بون هيبقى الاوريجين بتاع عضله اسمها جلوتياس ماكسيمس، هما الاثنين. وبعد كده بين البوستيرو والانتيرو جلوتيال لاين هيطلع هنا جلوتياس ميدياس بين الخطين لغايه ما اوصل للإلياك كريست. وبين الانتيرو والانفيرو جلوتيال لاين دي عضله ثالثه اسمها جلوتياس مينيمس، يبقى ماكسيمس وميدياس ومينيمس، ماكسيمس وميدياس ومينيمس، 3 عضلات. اوكي؟ طيب مين اللي طلعت من ورا البوستيرو جلوتيال لاين هنا؟ جلوتياس ماكسيمس زائد الباك اوف سيكرم. وبين البوستيرو والانتيرو جلوتيال لاين جلوتياس ميدياس، وبين الانتيرو والانفيريور جلوتياس مينيمس، 3 عضلات اسمهم جلوتيال ماسل. طيب نكمل. في البوستيرو اسبكت اوف ذا هيب بون لما اجي امسكها كده اللي انتم شايفينه ده الباك بتاعها، وهنا ده الفرونت كده، الفرونت دي عظمه اسمها بيوبيك وده اسكيوم. اوكي؟ هنيجي للباك اللي هو موضوع اللي هستعمله في الجلوتيال ريجون، هلاقي هنا في سباين اسمها اسكيال سباين، وهنا في تيوبروستي اسمه اسكيال تيوبروستي. الاسكيال سباين موجوده بين 2 نوتشز في الباك اوف ذا هيب بون، النوتش الفوقاني ده كبير واسمه جريتر سياتيك نوتش، والنوتش اللي تحت ده اسمه ليسر سياتيك نوتش. لما احط السكرم زي ايدي كده اهون واقول لكم ان في ليجامنت بالعرض طالعه من الاسكال سباين مثلثه وتروح تمسك في الجنكشن بين السكرم والكوكسكس، ودي هنشوفها في رسمه من الرسومات في المحاضره اسمها ساكرو سباينس ليجامنت، جايه من الجنكشن اوف سكرم وكوكسكس ورايحه للاسكال سباين زي سباي كده، ساكرو سباينس ليجامنت. هحط ليجامنت ثانيه جايه من الباك اوف سكرم ورايحه للميديال مارجن اوف اسكال تيوبروستي اللي هو ده على الساكرو سباينس، دي الساكرو سباينس من الاسكال سباين للجنكشن بين سكرم وكوكسكس. حط عليها بقى سوبرفيشال مغطي عليها ليجامنت ثانيه اسمها ساكرو تيوبرس، ساكرو سباينس ساكرو تيوبرس. التو ليجامنتس دول هيحولوا لي الجريتر ساتيك نوتش والليسر ساتيك نوتش الاثنين فورامينا، جريتر ساتيك فورامين وليسر ساتيك فورامين. والتو فورامينا دول بيربطوا البلفيك كافيتي قدام بالجلوتيال ريجون. فالبلفيك كافيتي غني بالفيسلز والنيرفز، يعني في ارتري اسمه انترنال الياك ارتري وفي نيرفز اسمها سيكرال بلكسس. لو عايز ابعت بلاد سبلاي ونيرف سبلاي للجلوتيال ريجون هيوصل عن طريق الجريتر ساتيك فورامين كلهم. طب ايه فايده الليسر؟ في عندي 2 نيرفز تمام وارتري هيرجعوا يدخلوا تاني، يطلعوا من الجريتر عادي زي بقيه زمايلهم ويرجعوا يدخلوا من الليسر تحت الاسكال سباين عشان يروحوا يغذوا منطقه الاكسترنال جينيتال اورجانز ويغذوا العضله اللي هتعرفوا انها موجوده من جوه هنا واسمها اوبتريتور ايه؟ انترنس. تاني انا عندي جريتر ساتيك نوتش وليسر ساتيك نوتش هيتحولوا الى فورامينا بوجود 2 ليجمنتس، واحده بالعرض كده اللي هي دي اسمها ساكرو سباينس وعليها واحده تانية يبقى ساكرو تيوبرس. الاثنين فورامينا دول شباكين بيفتحوا على البلفيك كافيتي ده الجريتر وتحت على البرينيوم. اوكي؟ البلفيك كافيتي فيها ايه؟ فيها سيكرال بلكسس وفيها انترنال الياك ارتري، يبعتوا برانشز عن طريق الجريتر ساتيك فورامين يدي سبلاي للماسلز اوف ذا جلوتيال ريجون
وثلاثه من الفيسلز دول، 2 فيسل واحد 2 نيرفز وواحد ارتري، هيرجعوا يدخلوا، طلعوا من الجريتر ويدخلوا من الليسر. نيرف يغذي عضله اسمها اوبتريتور انترنس، والنيرف اللي فاضل والارتري معاه يروحوا للاكسترنال جينيتال اورجانز يغذوهم في منطقه البرينيا. كده خلصنا اللي احنا عايزين نعرفه عن الهيب بون بالنسبه للجلوتيال ريجن، لكن الهيب بون فيها تفاصيل تانية، ولما نيجي نقول الحته دي هنستعملها لمين؟ هنستعملها للهامسترينج ماسل. اوكي؟ فانا دلوقتي اللي عايزه من الجلوتيال ريجن اعرف ان دي اسمها اسكال تيوبروستي، وان الميديال مارجن بتاعها هيمسك فيه ساكرو تيوبراس ليجامنت، واللاترال مارجن هتمسك فيه عضله من عضلات الجلوتيال ريجن اسمها كوادريتاس فيموريس، ودي هنعرفها بعدين. اوكي؟ اشوفكم في الفيديو اللي جاي. دلوقتي هنتكلم على بعض الفيتشرز اللي موجوده في الابر بارت اوف فيمر بون. تعالوا نشوف مثلا العظمه دي اسمها ليسر تروكانتر. دي اسمها ليسر تروكانتر. طبعا الهيد والنيك سهل قوي، وبعد النيك عندي في ليسر تروكانتر، وده بوستروميديال اسبكت اوف ذا ابر اند اوف هيومرس، يعني مش ميديال بالظبط، لا لورا شويه، بوستروميديال. واوبوزيت الهيد في عندي جريتر تروكانتر، يبقى ده جريتر وده ليسر. انا عايز الجريتر لو سمحت. لما نيجي نبص على الجريتر تروكانتر ونعرف اجزائه، عشان لما نتكلم عن ماسل اتاتشمنت بنقول ان اعلى قمه الجريتر تروكانتر هنا اهو، في عندي عضله ماسكه هنا في التيب والابر بارت اوف ذا باك، اسمها بايريفورمز ماسل، ماسكه هنا. دي عضله اسمها بايريفورمز ماسل. اوكي؟ بعد كده عندي في على اللاترال سيرفيس في اوبليك ريدج، ده عشان جلوتياس ميدياس، وفي الفرونت جلوتياس مينيمس. يبقى هنا هون في الجريتر تروكانتر من قدام جلوتياس مينيمس، على اللاترال سيرفيس في اوبليك ريدج جلوتياس ميدياس، وبعدين قمه الجريتر تروكانتر بايريفورمس. نيجي بقى هنا هون على الميديال سيرفيس اوف ذا جريتر تروكانتر، هنلاقي هنا في 3 عضلات في الحته دي، تندون وتوأمتين. التندون اسمه تندون اوف اوبتريتور انترنس، والتوأمتين توجيميلاي. لكن جوه هنا في حفره، هنا شايفينها؟ الحفره دي اسمها تروكانتريك فوسا، ودي بتستقبل عضله اسمها اوبتريتور اكسترنس. فالاوبتريتور انترنس في الميديال سيرفيس اوف جريتر تروكانتر، السطح بتاع الجريتر تروكانتر المواجه للهيد. ولو خدتوا في بالكم ان الميديال سيرفيس اوف جريتر تروكانتر في حفره وراها سيرفيس، السيرفيس اللي ورا الحفره دي عشان الاوبتريتور انترنس تندون والتوجيميلاي، والحفره عشان الاوبتريتور اكسترنس. ننزل لتحت شويه، above the middle of the intertrochanteric crest، ده الانسيرشن بتاع البرونيتور كوادريتس. في عندي حاجه هنا اسمها برونيتور كوادريت تيوبركل، عشان بيمسك فيها عضله اسمها كوادريتاس فيموريس. انا اسف ان قلت برونيتور كوادريتاس، هي الكوادريتاس فيموريس. اوكي؟ تتابعوا الفيديوهات اللي بسجلها. هنلاقي هنا في تيوبركل اسمه كوادريت تيوبركل، وده بيستقبل عضله اسمها كوادريتاس فيموريس. راجعوا معايا بقى هنا هون من قدام جلوتياس ميدياس، هنا ميدياس مينيمس وميدياس، يبقى جلوتياس مينيمس من قدام، ميدياس من اللاترال اوبليك ريدج، القمه عشان البايرفورمز، والميديال سيرفيس هنا بتاع الجريتر تروكانتر في حفره بيجي لها اوبتريتور اكسترنس، وفي ميديال مارجن ده بيجي له 3 عضلات، تندون اوف اوبتريتور انترنس وتوجيميلاي. هنا في تيوبركل على الانتر تروكانتريك كريست اسمه كوادريت تيوبركل، عشان عضله اسمها كوادريتاس فيموريس. ننزل لتحت شويه من الجريتر تروكانتر كده على الباك اوف ذا شافت، هنلاقي حته خشنه هنا هون اسمها جلوتيال تيوبروستي. الجلوتيال تيوبروستي ده اللي انتم شايفينه بيمسك فيه 3 عضلات، خدت واحده منهم اسمها فاستاس لاتراليس، والعضله الثانيه جلوتياس ماكسيمس. جلوتياس ماكسيمس دي فورس منها بيمسك في الجلوتيال تيوبروستي، ولسه في واحده ثالثه ما خدناهاش، او هتاخدوها او خدتوها مع الميديال جروب، ما اعرفش هتسمعوا الفيديو ده امتى. بس هنا في 3 عضلات، ال3 عضلات فاستاس لاتراليس والدكتور ماجنس، وبينهم جلوتياس ماكسيمس. جلوتياس ماكسيمس انسرتد مش كلها، الربع الديب بتاعها هيمسك في الجلوتيال تيوبروستي اللي هو نازل من الجريتر تروكانتر ورايح للميديال مارجن بتاع اللينيا اسبرا. يبقى ده اسمه اسمه جلوتيال تيوبروستي. اشوفكم في فيديو تاني مع اكشن بتاع عضله ان شاء الله.